هذا الفعل حقيقي فهو مدان. انا كمغربي من هنا كنقول لك ادين بشده، ولو نعرف اللي دارها انا نديكلاري به في الولايات المتحدة الامريكية. اذا هذه هي الشجاعة المغربي. اذا دابا ارى لنا شجاعة الجزائري. هذا under age بمعنى قاصر، ياك؟ قانون الامريكي هذا القاصر ما يدخلش لل terrain بوحدو، خص يكون معاه بواه، امو، عمو، خالو. فينا هما هادو؟ ها فينا هما؟ OK. السؤال الثاني، هادو اللي كانوا معاه ما عندهمش تليفون يفيلمي والدري ديالهم يتسلخ ويتعرض للسحل كما قلتم؟ هذا غريب، هذه القضية ما كايناش. ثاني حاجة خويا رائد، احنا راه لاعبين في الولايات المتحدة الامريكية، والحادثه لا غير بلاتي خليني نكمل. والحادثه وقعات يعني في واحد المنطقة اللي فيها المغاربة، فيها النيدرلاند، فيها السنغالي، فيها العالم كامل. الولايات المتحدة الامريكية ما كاينش شي بلاصة ما كاينش كاميرات. فينا هما الاحداث ديال هذا السيد؟ راه يتضرب وراه يتسحل يعني. ها الاخ رايد نعطيك سؤال اخر، واش كتعرف ان اقوى ال YouTubers هما ال YouTubers الامريكان؟ ال YouTuber الامريكي كيتضارب مع الشرطة، ال YouTuber الامريكي كيقدر يتبع شرطي ويوقفوا pull over. يعني ما كاين حتى شي YouTuber امريكي وثق هذه الحادثة وبين هذه. حاجة اخرى، التلفزيون الامريكي لحد الان يعني ما بانش له يتكلم على هذه الحادثة هذه. Est-ce que نسقسيك، انت vu que راك في الامريكان عندك l'accessibilité plus que انا، est-ce que تقدر تكونفيرمي لي est-ce que شرطه بوسطن في ال site ديالها على الفيسبوك، في الصفحة ديالها على الفيسبوك، نشرت الخبر هذا ولا لا؟ Est-ce que تقدر؟ ها هو قدامي، ها هو قدامي، واللي نشر الخبر هو Beautiful Community DZ، وبالعربيه مجتمعنا الجميل، the Algerian امير. انا برك اذا باش نعطيك معلومه، انا شوف، انا باش نكون واقعي، يعني انسان ما نكذبش، انا كنت في ChatGPT، هاي لك نشرت هذه، قال لك يا ودي هاي لك درت هاي لك صدر منشور رسمي من الصفحة الرسمية لشرطه بوسطن يتعلق بهذه القضيه، شغل قعدت غير لا، كليكي دابا، شوف شتي فين كاينه في فيسبوك، غتكليكي تم، غتكليكي على تم، غتلقى ان الخبر ها هو قدامي: The Algerian American child Wassim victim of savage violence by Moroccan fan in Boston in an incident has blah blah blah. هذه ماشي الشرطة الأمريكية اللي حطاها، Beautiful Community DZ، مجتمعنا الجميل الجزائري، هما اللي حاطينها. تفند هذا الخبر؟ نعم، مفند الخبر، والخبر هو من عند جزائريين اللي دايرين الصفحة ونسبوها. ها هي قدامي، انا كنشوف فيها هنايا، ها هي قدامي. شي تما هذاك الخبر في ChatGPT، غتبع le lien ديال الفيسبوك، غادي يعطيك بان جزائريين هما اللي ناشرين الخبر ماشي الشرطه. انا اعطيك علاش، لان الوقيته اللي كيتضرب هذاك الطفل في هذيك البلاصة شحال من واحد غادي يتصل بال 911، اللي كتثبت على الشرطة بانها لم تستجيب الى واحد الحادثة فيها محاولة قتل. هذا هو ال preuve ان اي امريكي كيهز تليفونه كيعيط 911 ملي غيشوف دري صغير. والاكيد اللي كناكد لك انه under age، هذا ما يمكنش يدخل ال terrain بوحدو. فين هي العائلة ديالو؟ شكون اللي كان معاه؟ علاش لحد الان ما خرج حتى شي واحد يدير تصريح؟ الان اخويا رائد، شكون اللي وقع في المأزق؟ شكون اللي وقع الان في المأزق؟ Les Algériens. الا ما تثبتوش بان الحادثة وقعت وبان الشرطة تحقق فيها، فإنكم تقولون أن مستوى الجزائري في الولايات المتحدة الأمريكية لا يسوى جناح بعوضة. شوف، يقولوا تخرجوا واحد les images هادي زعما بلي في قطر، ما باش est-ce que هادي. نعم، راه اللي دار هذا الشيء راه تعدى على الجزائريين وتعدى على القيمة ديال الجزائريين، لأن لو تعرف السي رائد ما وفر.